نذكر مشاهدينا بالرقم الظاهر اسفل الشاشة 055 29 40 07، ونستقبل هذه المكالمة ونقولوا الو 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 الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، صحة فطورك خويا. صحة فطورك. الله يسلمك، صحة فطورك. انت زاده. الله قدرت نحكمك. الحمد لله يا ربي خويا العزيز، الحمد لله. من اللي بدا رمضان يوميا قدامنا وانا نستنى فيك، انا حسبت déjà في قناة واحدة اخرى، واليوم كيف هادي واش تكون نتبعك، وانا نتبعك انت شخصيا سهيلة. ربي يخليك خويا العزيز. دوك هكذا شوية شوية خويا، هادية ما كنتش حايب تكون. ها؟ انا حايب نتكلم قدام معاك قدام 40 مليون جزائري اللي تعجبيني بزاف الله يبارك، وناوي الحلال معاك سهيلة. لو كان تقولي لي دوكا ايه نجيك للبلاطو دوكا قدام كاع الجزائريين وعادي. شوف لا راك خويا العزيز شكرا، وراك ناوي الحلال صح ولا كنت مسخرو منك صح؟ مني صح، وانا ما عيطتش باش نربح، انا ال cadeau اللي راني حاب نربحو c'est كنتي. قلبي حمل. اخويا واش راح نقول لك؟ واش راك نلعبوا؟ خويا يا ولدي رانا قدام الجزائريين ولا يحكموا يا ولدي حاحشم. ونزيد نقول لك راني وليد ال domaine و ça fait bien longtemps وانا نتبعك، ونسي نقول لك اليوم طاحت لي l'occasion jamais قدام 40 مليون سهيلة بلشها est-ce que تقبلي بيا. انا يا معليش دقيقة نخلي اسمي ومن بعد الفريق ان شاء الله، ومنو تعرفي شكون حبيتي تقبلي نكون في البلاطو ولا العدد الجاي ان شاء الله نكون معاك. لا لا اصبر يا شوف راك تتمسخر والله صح، والله صح نهضر دوكا بيني وبينك قدام. والله راني نحكي معاك صح ومن قلبي راني نحكي معاك سهيلة. يا وش راح نقول لك، يعني هذه حاجة ما دام حاجة حلال وهكا فاكيد الانسان يعني مش عيب يعني ولا حرام، بصح قدام الناس، قدام الناس نحترم هذا الشيء وكل شيء حلال وكل شيء عادي، علاش نخبي؟ خطوة جريئة، ونتمنى الناس كاع اللي يحبوا بعضهم ماذا بيا يتقدموا قدام الناس parce que ماشي عيب ماشي حرام. mais ما عرفتكش والو، ما تقدرش بصح ما تقدرش تقول الاسم. ما نقدرش نقول لك حتى تقولي لي انت كيفاش est-ce que نقدر ندير خطوة ونجي للبلاطو ونقابلوا 40 مليون ولا لا؟ لا طلع لي سكر. هذه السكر كيطلع لك تما حاب يقول عندي chance فيها ايه ان شاء الله. شوف ما راح نقول لك والو دوكا هم يعاونوا فيا عرفوني ما قدرتش. خلاص الرقم تاعك موجود خويا العزيز. ما يعني اخوه في الله عادي، اخوه في الله، احنا اخوه في الله. وشكرا على الجرأة تاعك، وانا نعرفك. سؤال برك، انا نعرفك؟ ما على باليش اذا تعرفيني شايفتني، صح ما على باليش اذا تحسي بيا ولا jamais حسيتي بيا تما، donc حبيت نتقرب ليك ونتقدم ليك تما قلت لك قدام 40 مليون جزائري قبلي ايه لا لا. شوف احنا ندو numéro التليفون مش مشكل، ونشكرك على هذا الخطوة اللي درتها، وحاجه ما هي عيب ما هي حرام، بالعكس نفرح انا يكونوا كاين ناس يشوفوا فيا بنيه خير كيما النية تاعك. واش نديروا؟ نلعبوا ما نلعبوش؟ واش نديروا؟ راح الاتصال الحشم نقدر نطلعوا فاصل. يلا نطلعوا فاصل ونعاودوا نقولوا لكم مشاهدينا.